مرحبا ويسعد اوقاتكم من وين ما كنتوا عم بتتابعوني. اهلا وسهلا فيكم. وصفتنا لليوم وصفة سهلة وبسيطة، وطبعا هي مخصصة للاطفال يلي اعمارهم فوق السنة. الاطفال اللي بغلبوا بالاكل وما بياكلوا اي شيء مثل ولادي، كتر ما يعني ما بيعذبوني بالاكل، فحبيت اني اعمل لهم وصفة تكون سهلة وبسيطة وبنفس الوقت كمان كلها فوائد وصحية. فخطر لي اني اعمل ادمج ما بين اللبن والفواكه واحط لهم محلي كمان، لانه بيطلبوا دائما الاكل يكون يعني فيه انه حلو. بعرف انه هذا الشيء مضر لهم، بس انا ما كترت لهم محلي بكل انه وجبه. فحبيت هون الفواكه المتوفرة عندي اعمل لهم فيها 3 نكهات مختلفة. انتوا لا تتأيدوا بالفواكه الموجودة عندي بالفيديو، حسب الفواكه المتوفرة عندكم يا صبايا فيكن تساووا اي نوع بدكن اياه. مانجو، برتقال، موز، اي شي بتحبوه انتوا، اي شي متوفر عندكم وبيحبوه اطفالكم فيكن تعتمدوه. هون عندي بالنسبة لطبق الفراولة، حبيت اني احط له معلقتين كبار كاكاو باودر وحركتهم كتير منيح. وحطيت الفراولة ولازم نحليه بشي، فحطيت له حليب مكثف محلى معلقة كبيرة كمان مشان ما يكون انه كتير كتير حلو. وهيك بيكون اول صحن عنا جاهز. بنجي للعنب، حبيت حليه بالعسل مشان لازم يكون يعني حاولوا لو يكون عسل طبيعي مشان الفوائد الغذائية. حطيت له كمان معلقة كبيرة من العسل. واخر شي الفراولة، عفوا الكيوي، حبيت اعمل ميكس ما بين مربى الفراولة والكيوي مشان يصير فيه انه شوية هيك اختلافات يعني بالنكهة. اكيد الاولاد كلهم بيحبوا الكيوي والفراولة. آه وهيك صارت الأطباق ال3 جاهزة، بس قدمتها بطريقة يعني إنه زينتها، لأنه الطفل بحب إنه الصحن قدامه يكون مزين أو متقدم له بطريقة لطيفة عشان تفتح شهيته على الأكل. حاولوا دايما لما بتقدموا الوصفة لطفل أو صحن للطفل ما يكون جامد، لازم يكون مزين. يعني صحن، حتى صحن الرز يعني لو بتقدروا تزينوا له إياه زينوا له إياه، خاصة لأنه هذا الطفل نحن لازم نشجعه مشان الغذاء مشان يتغذى. وهيك بتكون وصفتنا خلصت، بس هيك حبيت أضيف لها لمسة أخيرة. وجربوها جربوها مع أطفالكم إن شاء الله يا رب تنال إعجابهم ويحبوها بإذن الله، راح يحبوها. وصحتين وهنا. لهون بيكون خلص الفيديو. شكرا للمشاهدة، ويا ريت تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل شي جديد. وإذا حابين صور لكم وصفات تانية اكتبوا لي بالتعليقات، وإن شاء الله بحاول صور لكم الوصفات اللي متوفرة عندي. وبشوفكم بفيديو جديد. سلامات.